السلام عليكم. كي داير لاباس؟ اليوم بغيت نوريكم واحد النبوة اللي كتهضر على المملكات ديال الدنيا من مستعمية قبل الميلاد حتى الوقت اللي كنعيشو فيه. هاد النبوة كاينه في الكتاب ديال نبي دانيال. شكون هو واحد الراجل يهودي وعاش بين 600 و 500 عام قبل الميلاد. هو كتب الكتاب ديالو في هاد الوقت. مهم راد البال الوقت اللي كتب فيه هاد الشيء. علاش؟ حيت النبوة اللي كاينه تما هي كتهضر على شي حاجه اللي وقعات من ديك الساعه حتى لدابا، ومازال كاينين شي حوايج اللي غادي يوقعوا في المستقبل. اليوم احنا غادي نهضروا على النبوة الاولى اللي كاينه في دانيال فاصل 2. انت خاصك تقرا باش تفهم احسن. ملي قريتي المعلومات اللي كاينين تما شفتي باللي الملك نبوخذ حلم بواحد تمثال كبير ومختلف. هذا التمثال تصوب من ذهب، نقر، نحاس، حديد وتراب. الملك شاف في الحلم ديالو بلي واحد الحجرة تلاحت من السماء ودمرات التمثال كامل. من بعد ما دمراتو كبرات وامرات الارض كاملة. مزيان فهمتي هاد الشيء؟ دابا يلا نشوف شنو التفسير ديال هاد الحلم. نبي دانيال قال الملك نبوخذ باللي هذا التمثال هو رمز ديال المملكات اللي كانوا وديال واحدة آخر اللي مازال غتيجي. في الآية 28 قال الرب اللي كان في السماء بغا يوريك شنو الحوايج اللي غادي يوقعوا في الآخر. في الآية 29 كتقول باللي الملك شاف في الليل الحوايج ديال المستقبل. وفي الآية 45 هو قالو تاني باللي الرب ورا الملك شنو غاد وقع في المستقبل. دابا ملي الملك عارف باللي هاد الحلمة هي بالنسبة للمستقبل، هو بغا يعرف المعنى ديال هاد الشيء. اشنو الرب بغا يعرف على المستقبل؟ دانيال كمل تفسير ديال الحلمة من الآية 36 حتى الآية 45. قال راس ديال ذهب هو انت، صدر ديال نقرة هو المملكة اللي غتجي موراك، كرش ديال نحاس هي المملكة آخرى اللي غتجي مور المملكة الثانية، رجلين ديال حديد حتى هما مملكة. الملك شاف بلي شي طروف ديال الرجلين هما من تراب ولا حديد. والراب قال دانيال لاش هادشي؟ الراب قال بلي هاد المملكة غتكون صحيحة وضعيفة في نفس الوقت. 10 ديال سبعان كيرمزوا 10 ديال الملوك. المملكات ديالهم غادي يحاولوا يكونوا متحدين بالزواج ولا بكونترا، ولكن هذا الشيء ماشي كاف باش يقوي العلاقه ديالهم. وهما بحال تراب ما حديد ما كيتلاصقوش، وحتى هاد الملوك ما غيكونوش متحدين. هاد المعلومات مزيانين، ولكن ضروري نعرف شكون هما المملكات اللي رابوا ورا الملك نبوخذ. في البداية ديال التفسير دانيال قال بلي راس ديال ذهب هو الملك نبوخذ. داكشي علاش كنعرف بلي الراس هو بابل اللي حكم من 605 حتى 539 قبل الميلاد. المملكة الثانية اللي جات مورا بابل هي مادي فارس، هي اللي كانت كتحاكم في الدنيا بين 539 حتى 331 قبل الميلاد. المملكة الثالثة هي المملكة اليونانية اللي كانت بين 331 حتى 168 قبل الميلاد. المملكة الرابعة اللي ترمزات بالرجلين ديال الحديد هي روما اللي حكمات بين 168 قبل الميلاد حتى 476 من بعد الميلاد. 10 ديال الملوك اللي ترمزوا بالسبعان ديال الحديد وتراب هما القبائل اللي جاو من بعد الامبراطوريات الروما. في التمثال كانوا 10 ديال سبعان اللي كيمثلوا 10 ديال الملوك والمملكات ديالهم. ملي كنشوف في التاريخ غنلقاو باللي من بعد الامبراطوريات الروما جاو بزاف ديال القبائل اللي استقروا في العرض ديال الامبراطوريه، وهما كانوا كيهربوا معاها حتى يربحوا السلطه في بزاف ديال البلايص. هما عندهم شويه ديال القوه من روما وغداو شي صفات ديالها. ملي هما
استعكروا في البلاصة ديال إمبراطورية روما هما كانوا باغيين يتجمعوا باش يكونوا متحدين ويديروا إمبراطورية آخر، ولكن عمرهم نجحوا حيت النبوة شباتهم بالحديد والتراب اللي ما كيتلاصقوش. من هاد القبائل جاو البلدان ديال أوروبا اللي كنعرفوا اليوم، مثلا فرانكس هي فرنسا، ألمانز هي ألمانيا، أنجلوس هي إنجلترا إلى آخره. ومن بعد هاد الشيء هو شاف واحد الحجرة اللي تلاحت من السماء ودمرات هاد المملكات، ومن بعد عمرت الأرض كاملة. هاد الحجرة هي رمز ديال المملكة ديال الرعب اللي غتكون في الأرض وغتبقى ديما. شفنا بلي الرعب عارف المستقبل من البداية، وهو ورا الملك نبوخذ-نصر في الوقت ديالو اللي هو تقريبا 600 عام قبل الميلاد الهوايج اللي غادوقعوا في الايام غيره ولا في المستقبل. هو قال بلي من بعد بابل غيكونوا شي مملكات اخرين، وهذا الشيء بالساوقه حيت جات مع فارس، اليونانية، روما والملوك في البلاصه ديال امبراطورية روما. دابا كنتسناو المملكه ديال الرعب اللي غتيجي وغتبقى ديما، ما بقاش بزاف ديال الوقت باش تجي الا الرعب وراه هذا الشيء وخلاه هذه المعلومات في الكتاب ديالو. هذا الشيء كيعني باللي هو بغانا نعرف ويكون موجودين الوقت اللي غتيجي فيه المملكه ديالو. هذا الوقت قريب وكنتمناو يكونوا موجودين. سلامة.